الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، قال: ومن شرط الفرع، وجدتها الآن بدأ يتحدث عن شروط ماذا؟ شروط الفرع، ثم شروط الأصل، ثم شروط العلة. ومن شرط الفرع أن يكون مناسبا للأصل. ما معنى كلمة مناسب؟ ما معنى كلمة مناسب؟ إيه، ملائم. ما معنى كلمة مناسب وملائم؟ اكتبوا عندكم: يتحقق به المصلحة ودفع المفسدة. يتحقق به تحقيق المصلحة ودفع المفسدة. عرفتوا ايش معنى مناسب؟ المناسب عند الأصول ما هو المناسب في اللغة. المناسب في اللغة ملائم، يوافق. فالقاضي إن كانت راح القاضي، العلة الموجودة في الأصل لا بد أن تكون موجودة في الفرع، فيتناسب الأصل مع ليش؟ الفرع. مثلا القاضي الغضبان، والقاضي الفرع القاضي العطشان مثلا، وهنا العلة تشويش ليش؟ تشويش الفكر. تشويش الفكر. هنا القاضي الغضبان وهنا القاضي ليش؟ العطشان. فعلة تشويش الفكر موجودة في الفرع كما هي موجودة في ماذا؟ في الأصل. والمناسبة المقصود بها تحقيق المصالح ودفع ليش؟ المفاسد. طيب، كم مستوى قوة العلة في الفرع وكم مستوى قوة العلة في الأصل؟ لا بد أن تكون العلة التي في الفرع مساوية لنفس قوة العلة الموجودة فين؟ في الفرع، في الأصل، اللي هو تشويش الفكر. فقوة تشويش الفكر عند العطشان مثل قوة تشويش الفكر عند من؟ الغضبان، أو أقوى. لكن إذا كانت أقل لا، هذه يسمونها الأدون. إذا كان أدون فلا، لا بد أن يكون تشويش الفكر في العطشان في قوة تشويش الفكر في القاضي الغضبان وأزيد، فيكون من باب المساوي أو من باب الأولى. قال: ومن شرط الأصل أن يكون ثابتا بدليل متفق عليه بين الخصمين. يعني إذا صارت مناظرة، هذا في باب المناظرة، ولذلك تروا عندنا بابان في أصول الفقه انتبهوا لها، وهي في الفقه كذلك: باب النظر وباب المناظرة. باب النظر أنا بحثت المسألة لوحدي واشتغلت عليها، رجحت القول الأول، مثلا صحة طواف المحدث حدث أصغر، فيها أقوال. القول الأول قول الحنفية أن الطهارة للطواف سنة، وقول الجمهور أن الطهارة للطواف إيش؟ واجبة، وتبطل إذا كان محدثا حدثا أصغر. أما على مذهب الحنفية لا تبطل، يعني محدث حدث أصغر يطوف عادي. خلاص، نبدأ نبحث في الأصل اللي بنوا عليه الحكم، نراهم هل هم متفقون ولا ما هم متفقون. إن اتفقوا في الأصل بدأت المناظرة فين؟ في الفرع. أحببت أن أنبه على قضية في أحيانا طريقة النظر. أنا بحثت المسألة لوحدي ورجحت قولا، هذا اسمه باب النظر، ما اطلع عليها أحد. الناس يستفتون يفتيهم بما رجح لدي، انتهت القضية. وهذا باب سهل جدا. الصعب هو باب المناظرة، أن يأتي اثنان فيتناظران في مسألة معينة، مثل زكاة الحلي، زكاة الذهب. فالجمهور يرون أن الذهب ليس فيه زكاة، ذهب المرأة، والحنفية يرون أن الذهب فيه زكاة. عرفتوا؟ فيها قولان، صح ولا لا؟ فناتي أنا أرى أن فيها زكاة وأنت ترى ما فيها زكاة، ويبدأ المناظرة بيني وبينك. تريد الدليل وأنا أرد عليك وأنت تريد، فأكيد أنك ستحترز في استدلالاتك وأدلتك، لأنك تعرف أني ما برحمك. فهمتوا معي؟
فتجد نفسك دقيقا في أدلتك ودقيقا في الاستدلال وجه الدلالة. لماذا؟ لأنك تعرف من وراك، بينما النظر ما أحد وراك، تكتب وتورد الأدلة المناسبة، فتجد أن باب المناظرة أضيق من باب ليش؟ النظر. فهمتوا معي؟ وزي ما قلت لكم، واحد يبحث مسألة ويكتبها لوحده ولا حد شافها إلا هو، ما حد رآها إلا هو، هذا اسمه باب النظر ولا فيه مشكلة، وأصلا لن تعاني. ولذلك ترى إذا ناقشك الدكتور في الجامعة أخذ بحثك فقرأه ثم رد عليك، هذا باب مناظرة. ولذلك تجد نفسك تحترز، تحرص، تحاول أن تكون دقيقا، أن تكون أكاديميا في بحثك إلى آخره. المناظرات بين المذاهب، عندما تحصل مناظرة، وأغلب المظاهرات في الإسلام في الفقه الإسلامي بين الشافعية ومن؟ والحنفية. أغلب المناظرات وأقوى المناظرات مناظرة الحنفية ومن؟ والشافعية. عرفتوا؟ بينهم مناظرات كثيرة جدا، وذكر بعضها الغزالي وذكر بعضها الزنجاني، وموجودة في كتب التخريج وغيرها. فإذا كانت المسألة مناظرة ترى المسألة تضيق عليك، انتبه. طيب إذا كانت مناظرة لابد أن المعترض والمستدل أن يكون دليلهم في الأصل واحد، كل الاثنين يرون أنه لا يجوز قضاء ليش؟ قضاء الغضبان. كلا الاثنين يرون أنه لا يجوز قضاء الغضبان. عرفتوا؟ كلا الاثنين يرون أن الخمر حرام، كلا الاثنين يرون أن البر في البر ربا أو في الذهب ربا، كلا الفريقين. خلاص؟ لابد أن يتفقا في الأصل. لماذا؟ لأنهم إذا كان هناك أرضية يتفقون عليها خلاص يستطيعون أن يتناظرون. لكن تخيل مثلا اللي يناظرك في مسألة هل الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر إلى آخر الحديث، واحد نصراني، تتفق أنت وياه على الأصل؟ لا. تتفقون على الفرع؟ لا. إذن لا تناظره، لابد أن يكون هناك اتفاق بينك وبينه. إذا كان رافضي مثلا في بعض المسائل العقدية ما تناظره، لأن هذا ما هو بابه. أنت تأتي تناظر النصراني في التوحيد والتثليث، تناظر الرافضي في مثلا ولاية في الصحابة أبو بكر وعمر، هنا تناظر. أما تناظر في مسألة فقهية مثل هذه لا، لأن ما بينك وبينه إيش؟ أرضية تنطلقون من خلالها. واضح هذه المسألة؟ لذلك ماذا قالوا هنا؟ قالوا من شرط الأصل أن يكون ثابتا بدليل متفق عليه بين الخصمين. اسم الخصمين في علم أصول الفقه وعلم الجدل، سجلوا أسماء الخصمين، اسمهم المستدل، وخصمه ماذا؟ المعترض. اسمه ماذا؟ الأول اللي يستدل بهذا القياس اسمه من؟ المستدل. واللي يرد عليه ايش اسمه؟ المعترض. فهمتوا معي؟ له اسم آخر، له اسم آخر عند الجدليين، المعلل. بعدين نوعية الأقلام ذي ما تناسبني. المعلل والمعترض ايش يسمونه؟ السائل. المستدل يسمونه المعلل، والمعترض يسمونه السائل. فلو رجعت إلى كتب الأصول ولا كتب الجدل وجدت المعلل والسائل، فالمقصود به المعترض ولا ايش؟ المستدل والمعترض. فالمعلل هو المستدل اللي الأول، اللي هو من هو؟ الأول. هذا الثاني المعترض هو اللي يرد عليه، ويسمى أيضا ليش؟ السائل. فيتفق الخصمان على الأصل. هنا اتفقت الأرضية يستطيعون يناقشون هنا. لكن لو اختلفوا هنا، أول شيء أثبت إيش الصواب، بعدين انتقل هنا، طالت المناظرة. والأصل عند الجدليين عدم الانتشار. إيش معنى عدم الانتشار عند الجدليين؟ لا تطول المناظرة، اختصرها. فهمتوا معي؟ ومن شرط العلة أن تضطرد في معلولاتها فلا تنتقض لفظا ولا معنى. ومن شرط العلة أن تضطرد، كلمة تضطرد عندي اضطراد ونقض، اضطراد ونقض، سجلوا عندكم اضطراد ونقض.
طيب نأتي إلى الأصل. خلاص، قتل النفس عمدا، قتل النفس عمدا. الفرع مثلا من الجار أو القريب أو من ابن القبيلة من نفس القبيلة أو هكذا. طيب العلة، الحكم، آتي بالحكم قبل العلة. الحكم القصاص. واحد قتل واحد عمد، ايش الحكم فيه؟ القصاص. كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر إلى آخر الآية، القصاص. العلة أكتبها بقلم آخر. العلة قالوا القتل، العمد، العدوان. كم هذه يسمونها العلة الإيش؟ المركبة. مركبة، فشكلها في الإجمال واحد وهي مقسمة 3 أقسام، لكن 3 أقسام هذه تجتمع في شيء واحد. فأولا لا بد أن يموت المقتول، لا بد أن يموت حتى نعتبره قتل. لكن لو أنه رماه بمسدس أو ببندقية وما مات، هل هذا قتل؟ لا. واضح الفرق الآن؟ 2، أن يكون قتله عمدا، يحمل البندقية يوجهها له ويرميه، هذا شو يسمى؟ عمدا. إذن كم؟ قتل ايش؟ عمد، يخرج الخطأ وشبه العمد. الثالث العدوان، قتل عمد عدوان. العلة الشيء قتل عمد عدوان. ايش معنى عدوان؟ لو واحد مثلا عليه قصاص أو مرتد أو عليه حد من حدود الله في قتل، فجاء الجلاد وقتله، ضربه بالسيف وقتله، هل هذا قتل؟ نعم. هل هو عمد؟ نعم، ما هو راح يقتله. هل هو عدوان؟ لا. واضح الفرق الآن؟ فلا بد للقصاص أن يكون القتل قتل عمد ايش؟ عدوان. فلا بد من ال3 الشروط هذه. هذه اسمها، هي علة واحدة تسمى العلة ليش؟ المركبة. واضحة هذه العلة؟ لا بد، لو اهتز واحد منها ما في قصاص. لو مثلا ما مات هذا قتل. لو كان قتل خطأ، صدم بسيارة، ما في قصاص، في دية. وإذا كان عدوان هذا بحق. فكل إنسان قتل إنسانا عمدا عدوانا وجب فيه القصاص. سين وصاد وعين، كل هؤلاء، كل واحد يقتل هذا الإنسان من هؤلاء البشرية بالملايين، هذا أخوه قصاص، هذا ولده قصاص، هذا جارهم قصاص، هذا ابن عمه قصاص، هذا واحد في الشارع قصاص، اللي قتل امرأة قصاص، قصاص. كلها ليه؟ اضطردت العلة في جميع هؤلاء. اضطردت ولا ما اضطردت؟ فكل من قتل عمد عدوان فهو قصاص. هذا اسمه اضطراد. فهمتوا؟ اضطردت العلة ولا ما اضطردت؟ اضطردت العلة. قد يحصل للعلة نقض. خلاص انتم فهمتوا اضطردت العلة. قد يحصل للعلة نقض. مثال هذا الشخص، هذا أب قتل ولده قتل عمد عدوان، هل يقصون به؟ لا، لا يقتص به، ليس فيه قصاص. طيب خلونا نشوف الآن العلة في الشخص هذا قتل عمد عدوان، يقتص منه؟ نعم. هذا كذلك، هذا كذلك، هذا كذلك، هذا. جينا لهذا، هذا أب قتل ولده، هل هو قتل عمد عدوان؟ نعم. هل في قصاص؟ ليس في قصاص. انتقضت العلة بصورة واحدة من صور قتل العمد العدوان، مليون صورة، واحدة منها انتقضت، اللي هو إذا قتل الأب ابنه. طبعا حرام، ما نختلف في تحريمها، بل قتل الولد أشد من قتل الإنسان اللي برا، لكن النقاش في القصاص. واضح الفرق الآن؟ طيب انتقضت العلة ولا انتقضت؟ انتقضت. أمامي خيارين، إما أن هذه غلط والعلة تمشي وتتحقق هنا ويقصون بأبيه، وهذا قال بها بعض الفقهاء،
قالوا لا قصة. قتل عمد عدوان قال قصاص. العلة متحققة والنص القرآني يقول كتب عليكم قصاص القتلى، وهذا قاتل فالأب يقص به. خلاص. مذهب ثاني قالوا لا يقص به. فأمامي خيارين، يا أن علتي فيها مشكلة يا أن الصورة ذي فيها مشكلة. خلاص. فإن كانت العلة فيها مشكلة معناها أن العلة غير مضطردة في كل صورها، في كل ايش؟ صورها، وتكون انتقضت، واسم هذا النقض، وهو أهم أبواب قوادح العلة ولذا ذكر المؤلف. خلاص. بينما وأحيانا قد يكون الإشكال في الايش؟ في العلة. طيب ايش يسوي بالعلة؟ عدل فيها شوي تمشي الأمور. أو أن يكون هناك أمر خارجي أثر على هذه الصورة، أمر خارجي. وش الأمر الخارجي؟ وجود المانع، كونه أبا، وجود ليش؟ وهذا الذي اعتمدوا عليه. فقالوا العلة مضطردة لكن خرج قتل الأب لولده بالمانع وهو الأبوة. إذن فهمتوا معي الآن؟ العلة صحيحة، صورها تنطبق على جميع الصور، طلعت أن هذه الصورة سوت لنا مشكلة، هذا اسمه ماذا؟ النقض. فإما أن العلة فيها مشكلة ولا أن هذه المسألة غلط. ولذلك ماذا قال المؤلف؟ قال اضطراد العلة أن تضطرد في معلولاتها فلا تنتقض لفظا ولا معنى. أيوة. طيب جاب لنا مسألة ما أدري في كتب الأصول، اللي منكم سيقرأ كتب الأصول، والذي يقرأ الآن كتب الأصول يجد أنهم يقولون العلة والمعلول، العلة والمعلول، العلة والمعلول، كثير في كتب الأصول. العلة عرفناها، تعريف العلة شو؟ أحد يعرف تعريف العلة؟ وصف، أيوة، وصف ظاهر منضبط يتعلق بتحقيق مصلحة أو دفع مفسدة، هذا هو تعريف ليش؟ العلة. سيبونا من تعريف العلة وركزوا معي. بقي معي وش المعلول؟ العلة عرفناها، هذه هي العلة، القتل عمد العدوان. في الخمر العلة ليش؟ الإسكار. طيب وش المعلول؟ المعلول وكثير، والآن أنتم سمعتوها مني، اللي ما يقرأ في كتب الأصول سيقرأ يوم من الأيام ويتوسع في كتب الأصول سيجد هذه الكلمة في نحرة هنا ناشبة، فما يدري ايش انت ويا المعلول. المعلول يا أحبة، خلاص أقولها ولا شوية؟ ها سحب فيكم شوي ولا أقولها؟ تثبت في الذهن ما تغيب منكم. إذا لقيت في كتب الأصول كلمة المعلول فهو الحكم. فهمتوا الآن؟ فهو ماذا؟ الحكم، الحكم القصاص بس. فلذلك ماذا قال المؤلف؟ قال أن تضطرد في معلولاتها، يعني في حكم هذه الصور كلها، في حكم هذه الصور كلها، فلا تنتقض، اللي هو النقض في أي صورة من صورها. فالعلة يعني معروفة، العلة اللي هي المناط، طبعا لها أسماء، اسمها العلة واسمها المناط. خلاص، اسمها العلة واسمها المناط، وبعضهم يسميها المنزع، المسلك إلى آخره. قال ومن شرط الحكم أن يكون مثل العلة في النفي والإثبات، أي في الوجود والعدم. ما أدري ايش يقصد، أنا يظهر لي والله أعلم شيء. الحكم الموجود في الأصل يجب أن يكون موجود فين؟ في الفرع. فإذا كان الحكم في الأصل موجودا خلاص، فيجب أن يكون الحكم في الفرع أيضا ايش؟ نفس الحكم، نفس الحكم. لكن الحكم في الأصل واجب والحكم في الفرع مستحب. ينفع؟ لو قسنا صيام عاشوراء على صيام رمضان، قسنا صيام عاشوراء على صيام رمضان، هل هذا القياس صحيح؟ لا. ليش؟ لأن رمضان واجب وعاشوراء سنة. أعطيكم مثال شوية صارخ شوي. رجل جامع زوجته نهار رمضان، الأصل جامع زوجته نهار رمضان،
خلاص، سأترك الفرع قليلا. العلة انتهاك، ها يا مشايخ، حرمة نهار رمضان، انتهاك حرمة نهار رمضان. الحكم أولا حرام، صح ولا لا؟ ثانيا يقضي ذلك اليوم. ثالثا الكفارة. وش الكفارة؟ إما عتق رقبة، فإن لم يستطع فيصوم شهرين متابعين، فإن لم يستطع يطعم كم؟ 60 مسكينا. خلاص. الفرع، آتي إلى الفرع، أغير لونه عشان يكون أظهر. الفرع العادة السرية. فقست العادة السرية على المجامعة نهار رمضان. فواحد عمل العادة السرية نهار رمضان، شهوة، جالس في بيته، لا تقولي مسافر، لا تقولي مريض، بخير نعمة وكل شيء، عمل العادة السرية نهار رمضان، يفطر؟ طيب حرام ويقضي. يعني معناها قسنا العادة السرية على ايش؟ على تحريم الجماع نهار رمضان، صح؟ رجل جامع زوجته نهار رمضان، ورجل عمل العادة السرية. فالذي يعمل العادة السرية، لماذا؟ العلة الجامعة بينهما الشيء انتهاك حرمة رمضان بشهوة. في شهوة ولا ما في شهوة؟ في شهوة. يعني معناها حرام ويقضي. وعلى الذي عمل العادة السرية أن يصوم، أن يعتق رقبة، لم يستطع يصوم شهرين متابعين، صح؟ لا، ها لا ولا أيوه؟ يقضي ولا عليه قضاء وكفارة؟ يقضي يوم، يصوم شهرين متابعين. مثلا ما لقي كفارة، يصوم شهرين متابعين. ايش رايكم؟ يقضي فقط. طيب، يعني القياس غلط، لأن الحكم اختلف. يعني القياس ايش؟ غلط. إذا ما تقيس العادة السرية على رجل جامع زوجته نهار رمضان بجامع الشهوة. وضحت الآن؟ طيب فش الدليل على أن أفطر؟ رجل الآن رمضان، ترى رمضان بعد شهر، يعني بعد 29 يوم أو حولها. ها؟ هي يدع شهوته من أجلي. أيوه. طيب والذي يدع الشهوة ليس طيب عليه قضاء؟ يعتبر أفطر؟ يعتبر أفطر في الحديث؟ الحديث فيه دلالة على الفطار. والشهوة أليست الجماع؟ أليست الجماع يا شيخ؟ هل هي الجماع؟ يعني واحد جامع زوجته نهار رمضان ما وجد شهوة، واحد عمل العادة السرية وجد شهوة، تجي هذه. فالشهوة هنا المقصود بها الجماع، المقصود بها الجماع. فهل أضفت معها العادة السرية؟ إذن إذا الحقت العادة السرية فهو انتهاك حرمة رمضان، وتكون عليه الثلاث. فكروا فيها وأعطوني الخميس الجاي ليش الجواب. أترك لكم مجال للبحث. إيش الدليل على أن عمل العادة السرية يوجب، يعتبر مفطر، ثم يجب عليه القضاء؟ أنا أريد الدلالة. خلاص. طيب ننتقل نكمل الباقي. قال ومن شرط الحكم أن يكون مثل العلة في النفي أو الإثبات. فإذا كانت العلة حرام تدل على الحرام فهو حرام، وإذا كان حراما في الأصل فيكون حراما في الإيش؟ في الفرع. وإذا كان ينبني عليه كفارة فهو كفارة. قال فإذا وجدت العلة وجد الحكم، والعلة هي الجالبة للحكم. الإمام الجويني يرى أن العلة هي الجالبة للحكم، بخلاف الأشاعرة. هو أشعري. الأشاعرة يقولون لا، هي علامة على ليش؟ على الحكم. هم يرونها علامة وليست أمارة إلى الحكم، وليست إيش؟ جالبة للحكم. والصحيح أنها جالبة للحكم وباعثة إلى الحكم. فانتهاك حرمة رمضان باعث إلى التحريم وإلى القضاء ولا الكفارة. انتقل إلى مسألة جديدة. انتهى باب القياس، انتقل إلى مسألة جديدة. قال وأما الحظر والإباحة، هذه اسم المسألة، هذه تسمى مسألة الأعيان المنتفع بها. هذه بعد الإسلام، قبل الإسلام لا. الأعيان المنتفع بها، يعني حكم البرتقال، ايش حكم الموز، ايش حكم
مثلا الطحالب الموجودة في البحر وهكذا. هذه أشياء لم يرد فيها في الشريعة شيء، فاختلف العلماء فيها على 3 أقوال. القول الأول: فمن الناس من يقول إن الأشياء على الحظر، هذا القول الأول، إلا ما بحته الشريعة. فإن لم يوجد في الشريعة ما يدل على الإباحة يتمسك بالأصل وهو الحظر. هذا القول الأول، سجلت عليه القول الأول. القول الأول أن الأصل في الأشياء ليش؟ التحريم، الحظر يعني التحريم. القول الثاني: ومن الناس من يقول بضده، وهو أن الأصل في الأشياء أنها على الإباحة إلا ما حضره الشرع. هذا القول ليش؟ الثاني. خلاص. في قول ثالث التوقف، وفي قول رابع قال الأصل في المنافع الحل، والأصل في ليش؟ المحظورات أو المضار التحريم. هذا مذهب التقي السبكي، التقي أبو التاج السبكي. ها؟ الأصل في المنافع الإباحة، والأصل في المضار التحريم. ومنهم من ذهب إلى أن إلى التوقف. طيب، طبعا هذه القاعدة نحفظها، الأصل في الأشياء الإباحة، صح ولا لا؟ لأننا على هذا المذهب فقط، ولا المسألة خلافية. طيب، قال فمن الناس من يقول الأشياء على الحظر إلا ما بحث الشريعة، يعني الأصل في الأشياء الحظر. ما دليلك يا من قال أن الأصل في الأشياء التحريم؟ قالوا لأن الأشياء ملك الله ولم يأذن الله في الانتفاع بها. واضح هذه المسألة مشايخ؟ لأن الأشياء ملك من؟ كل هذه الأشياء كما ترون في هذا الزمن أشياء جديدة كثيرة، خلاص، هذه الأشياء كلها ملك من؟ ملك الله عز وجل. الله عز وجل ما أذن لك، فيحرم عليك الانتفاع بها حتى يأتي الدليل على الإباحة. هذا القول ضعيف. القول الثاني أن الأصل في الشيء الإباحة، قالوا لأن ملك الله عز وجل عظيم، وهذا شيء تافه وليس بشيء. مثلا لو دخلت أنت مثلا مزرعة إنسان فيها 10 فدادين، آلاف الأمتار كلها بر، وخذت حبة، وش تأثر فيه؟ ما تؤثر في ملك الله شيء. واستدلوا بقوله تعالى هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. أباح الله لنا ولا ما أباح؟ أباح كل شيء. فالله عز وجل قد أباح لنا كل شيء، فكل ما هو على وجه الأرض أو في باطن الأرض فهو لك، وقد أباحه الله لك، وهذا هو القول الصحيح. القول الثالث أن المنافع الأصل فيها الإباحة، والمضار الأصل فيها التحريم. نحن نناقش الأصل، ثم بعد ذلك إذا وجدت مضار أو وجدت منافع غيرت الحكم، أما الأصل لا. ومذهب القول بالتوقف ضعيف أيضا. فالقول الصحيح أن الأصل في الأشياء ليش؟ الإباحة. والله عز وجل ماذا يقول؟ والأرض وضعها للأنام، يعني كل اللي في الأرض لمن؟ للأنام، فهي في الأصل في الأشياء المنتفع بها الإباحة. هذا القول الراجح. نعم. قلنا بالقول الأول أصل الأشياء الحظر ما أباحته الشريعة. إيه؟ نقول قولهم لو قلنا قولهم صح أن يأتي أباحته الشريعة بدليل ممتاز، صح. نعم. ها؟ توقف يعني ما عندي جواب، عرفت؟ هذا معناها. طيب، المسألة التي تليها اكتبوا عنوان استصحاب الحال. استصحاب الحال هذا يسمونه الاستصحاب، باب الاستصحاب. قال استصحاب الحال الذي يحتج به أن يستصحب الأصل عند عدم الدليل الشرعي. ذكر نوع واحد من أنواع استصحاب الحال. الاستصحاب، ما هو الاستصحاب؟ أن الأصل براءة ذمتي وذمتك من الحكم الشرعي حتى ينزل الحكم الشرعي. في مكة
شرعت الصلاة، هل شرعت الزكاة؟ طيب الصحابة ذمتهم بريئة صح ولا لا؟ ما في زكاة. شرع صيام رمضان؟ لا، براءة، فالأصل براءة الذمة، ولذلك يقولون الأصل البراءة ويقولون الأصل استصحاب الحال. لماذا؟ لأن ما أتى حكم شرعي. نأتي إلى الحج، هل فرض وهم في مكة؟ لا، فلذلك ليس واجبا أن تحج. ومن مات قبل أن يفرض الحج هل عليه شيء؟ مثل حمزة ومصعب، مصعب بن عمير وحمزة بن عبد المطلب، هل واجب عليهم شيء؟ لا. هذا هو أصل استصحاب الحال. وهناك صور أخرى للاستصحاب، منها استصحاب الطهارة حتى يثبت الحدث، استصحاب ملك الشيء حتى يأتي ما يصرفه، حتى يأتي البيع أو غيره. يعني مثلا سيارتي ملكي فأستصحب هذا الحكم ويستمر معي حتى يأتي ما يصرف ذلك. واستصحاب العموم حتى يرد المخصص، وكل هذه داخلة في استصحاب ليش؟ الحال. انتهى من باب الاستصحاب. الآن سينتقل إلى المرجحات. اكتبوا المرجحات في كتب الأصول المتوسعة، يذكرون أكثر من 80 مرجح، من 100 مرجح، وكل مرجح له أدلته وله نقاشاته وخلافاته، يطول الكلام في كل مرجح المرجحات. وألفت كتب في الترجيح، ألفت كتب في الترجيح كما ذكرت لكم، البرزنجي أو الحفناوي أو غيرهم كتبوا كتب في الترجيح. كل هذا أتى إليه الجويني فقال لا، نضع قاعدة ونمشي عليها، والقاعدة هذه طبقها على 100 مثال اللي جابوها الذي أتى بها ليش الأصوليون، وخلاص. ما هم أتوا ب100 مرجح، يكفي فيها أن القاعدة، خذوا القاعدة وخلاص. الجلي الواضح مقدم على الخفي، القوي مقدم على الضعيف، وسلامتكم الباقي. وانظروا في كل المرجحات التي أتى بها الأصوليون لا تخرج عن أن الجلي مقدم على الخفي والقوي مقدم على من؟ الضعيف، وسلامتكم انتهت. وطبق عليها 80 أو 100 مثال التي أتى بها الأصوليون. ارجعوا إلى كتب شروح جمع الجوامع، ارجعوا إلى شروح التحرير والتحبير والذخر الحرير وغيرها من الكتب، والكوكب المنير ستجدون نفس الفكرة. ارجعوا إلى شروح ابن الحاجب والبيضاوي ستجدون نفس الطريقة، يذكرون لكم مرجحات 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 مرجحات. الخلاصة فيها ما ذكرت لكم. قال الجلي يقدم منها على الخفي، الجلي مقدم على الخفي، والقوي على الضعيف، خلاص. والموجب للعلم على الموجب للظن، النص الصريح الواضح مقدم على الظاهر، والموجب للعلم على الموجب للظن لأنه أقوى. والنطق على القياس، يعني النص يقدم على ماذا؟ نص القرآن والسنة تقدم على القياس ولا ما تقدم؟ تقدم. فنأخذها واحد واحد. يقدم الجلي على الخفي، مثل المتن. هنا الجلي على الخفي يقصد المتن، فيقدم النص على الظاهر والظاهر على المؤول، وتقدم الحقيقة على المجاز. فهمتوا معي؟ يعني نأتي للمتن. أولا المتن يقدم الجلي منها على الخفي، هذه المتن، ويقدم النص على الظاهر والظاهر على المؤول والحقيقة على المجاز، وهكذا. السند السند الموجب للعلم مقدم على السند الموجب للظن. عرفتوا؟ أتى بالمتن ثم السند، ثم بعدين ترجيحات النصوص على القياس. طيب، ثم دخل جوة القياس فقدم القياس الجلي على القياس ليش؟ الخفي. أعيد، هي 4 أبواب يستخدمها أصحاب الترجيح. أول شيء النظر في السند، فالسند الأقوى مقدم على السند الأضعف، ثم وقال عنها المؤلف هنا الجلي على الخفي. الثاني الموجب للعلم على الموجب للظن اللي هو المتن، ثم الثالث مرجحات النصوص على القياس، ثم الرابع القياس يرجح بعضه على بعض. صارت 4 أبواب.
طيب انتهيتوا؟ فإن وجد في النطق ما يفسر الأصل يعمل بالنطق ولا يستصحب الحال. فهمتوا شيء؟ ايش فهمت؟ ان الاصل براءة الذمة، صح ولا لا؟ تعال من الأخير تضبط معك. الأصل براءة الذمة حتى يأتي دليل يلغي براءة الذمة وشغل الذمة ويشغل الذمة. خلاص؟ وهذا يدلنا على قاعدة أصولية، وهي أن الناقل عن الأصل مقدم على المبقي على الأصل. قاعدة تقول الناقل عن الأصل مقدم على المبقي على الأصل. يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان في الجاهلية يعملون شيء، مثلا يمس الإنسان ذكره، فلما جاء الإسلام واصل الإنسان يمس ذكره ولا يتوضأ، لأن مس الذكر لا ينقض الوضوء بناء على البراءة الأصلية التي في الزمن السابق. ثم جاء حديث نقل الحكم من البراءة الأصلية إلى حكم جديد، ألا وهو مس ذكره فليتوضأ. فتعارض الناقل عن الأصل مع المبقي على الأصل. نقدم من؟ الناقل عن الأصل لأنه تبديل جديد. انتهى باب الترجيح. انتهى باب الترجيح. الآن أتينا إلى أحد الأبواب المكملة لأصول الفقه. أحد الأبواب المكملة لأصول الفقه هو المفتي والمستفتي والمجتهد ومن؟ والمقلد. تذكرونها؟ جعلتها في الأخير هناك أمس. وبدأ أولا بالمفتي فقال ومن شرط المفتي. من هو المفتي؟ حط بين قوسين المجتهد، العالم المجتهد، لا يفتي إلا مجتهد. قال ومن شرط المفتي، أتى واحد يستفتي واحد فنقول له هنا شروط تنطبق عليك يا مفتي ولا ما تنطبق عليك. الشرط الأول أن يكون عالما بالفقه أصلا وفرعا خلافا ومذهبا. أصلا يعني يعلم أصول الفقه وفروع ليش؟ الفقه. خلافا ومذهبا، رجل يفهم المذهب الشافعي أو الحنبلي أو المالكي أو الحنفي ويعرف الخلاف. الشرط الأول أن يكون عالما بالفقه وأصوله، وهذا أهم شرط، باقي الشروط توابع. الشرط الثاني أن يكون كامل الآلة في الاجتهاد، عارفا بما يحتاج إليه في استنباط الأحكام وتفسير الآيات الواردة في الأحكام والأخبار الواردة فيها، يعني عارف للناسخ من المنسوخ والمحكم المتشابه والمنطوق والمفهوم والمجمل والمبين والظاهر والمؤول والعام والخاص والمطلق والمقيد وغيرها. ويفهم الآيات التي في القرآن المتعلقة بالأحكام ويعرف أحاديث الأحكام، كان يعرف مثلا بلوغ المرام مثلا. إذن هذان كم شرط؟ شرطان. شرط أساس وهو أن يكون عالما بالفقه وأصوله، وشرط مساند وهو أن يكون كامل الآلة في اللغة وفي التفسير وفي الحديث. واشترط كمال الآلة، واشترط المؤلف كمال الآلة. إذن لابد أن يكون عالما. بقي مسألة في زمننا هذا أنت تفتي، بعضكم يفتي بني قومه، بعضكم يفتي في حيه، بعضكم يفتي. فهنا يدخل في قاعدة مهمة جدا اسمها قاعدة تجزؤ الاجتهاد. أنا بحثت مثلا باب الطهارة، أقدر أفتي في الطهارة، مسكت باب الطهارة من أول إلى آخره بحثته مسألة أستطيع أن أفتي في باب ليش؟ الطهارة. هل أفتي في باب الحج؟ لا. طيب بحثت باب الطهارة ثم باب الصلاة ثم باب الزكاة ثم جاء الحج فحججت مع الناس، ماذا أصنع؟
أقلد، أحسنت، أقلد ما أجتهد. فإذا اجتهدت وبحثت أبواب الحج مسألة خلاص أصبح أنا ماذا؟ مجتهد في باب الحج، لكني في باب الطلاق وباب النكاح ما عندي سالفة. فهذا اسمه تجزؤ ليش؟ الاجتهاد. واضح مسألة تجزؤ الاجتهاد؟ وهذه مريحة لكم جدا. إذا رجعت إلى بلادك أو كنت عندنا هنا وأردت أن تفتي فاستفتاك إنسان وأردت أن تفتيه، فإن كنت بحثت هذه المسائل وهذا الباب وهذا باب الصيام مثلا، بحثت باب الصيام وانتهيت منه، فلا بأس أنك ترجح وتقول له ما تدين الله به، ما في مجاملات. هذه يأتي واحد مثلا يرجح أن دين الله عز وجل في الصيام في رمضان كذا وكذا، لكن الفتوى السائدة مثلا خلاف كلامه. أمامك خيران، إما أن تفتيه بما تعتقده دين الله عز وجل أو تعتذر عن الفتوى، واجعله وقل له ارجع إلى المفتين يفتونك. وطبعا جعل الأصوليون المجتهد على 5 أنحاء. الناحية الأول وبعضها يدخل في بعض، المجتهد المطلق. من هو المجتهد المطلق؟ عالم حوى علم الفقه وعلم أصول الفقه وعرف المذاهب وعرف الخلاف وعرف كل شيء، هذا إمام. عرفتوا؟ مجتهد مطلق. طبعا يقولون لا يوجد المجتهد المطلق في أزماننا، سيوجد غيره سترون. هذا المجتهد المطلق مثل الإمام أحمد، مثل الإمام الشافعي، أبو حنيفة، مالك، سفيان الثوري، الليث بن سعد، هؤلاء الجهابذة، الأوزاعي، الصحابة ابن عباس وغيره، هؤلاء مجتهد مطلق. الآن اختلف. الثاني المجتهد المنتسب لمذهب، وعليه عامة العلماء، يعني مثلا في الشافعية ابن سريج، مثلا في الحنابلة ابن تيمية، فتجد في كل مذهب رجل، هذا يعتبر مجتهد ايش؟ مجتهد منتسب لمذهب، هو مجتهد اجتهاد مطلق، ولا يعتمد مذهب واحد، لكنه ينتسب لمذهب، لا يقلد إمامه لا في مذهبه ولا في دليله، سلك طريق الاجتهاد والفتوى، لكنه ينتسب إلى المذهب. الثالث يكون مجتهدا في المذهب، مذهب إمامه، يعرف الأوجه الطرق. طبعا تعرف ايش معنى الأوجه الطرق؟ يعرف أقوال المذهب، الأوجه التي في المذهب، أدلتهم، يعرف منهجيتهم في الاستدلال، يستدل ويتعامل مع الأدلة، لكنه لا يخرج عن المذهب في وجوهه وطرائقه، ولكنه أدلته أدلة ليش؟ هذا يفتي. الرابع لا يبلغ رتبة الأئمة المذاهب اللي ذكرت لكم أصحاب الوجوه والطرق، لا يشبه الثالث، لكنه فقيه النفس، حافظ لمذهب إمامه بدليله، ضابط مذهب الإمام بدليله، وعنده معرفة لمقاصد الشريعة اللي يسمونها فقيه النفس. فقيه النفس يعرف مقاصد الشريعة. الخامس حافظ للمذهب ولا يعرف أدلته. شفتوا الخامس شو؟ حافظ للمذهب، فاهم للمذهب، لكنه لا يعرف أدلته، ولا يعرف، يعني حنبلي هو، يعرف المذهب ولا يعرف أدلة المذهب ولا يعرف بقية المذاهب، لا الشافعي ولا المالكي ولا الحنفي. وضحت؟ هذا كم؟ من هو؟ الخامس. إذن صار عندي كم؟ 5. المجتهد المطلق هؤلاء السلف. المجتهد المنتسب لمذهب ذكرت لكم كابن سريج وغيره. المجتهد في مذهب إمامه يشتغل بطرق المذهب وأدلة المذهب، أقوال المذهب، ثم أدلة المذهب، ثم الترجيح والنظر في المسائل. الرابع يعرف المذهب الراجح ويعرف ماذا؟ الدليل. الخامس يعرف المذهب ولا يعرف الدليل. هؤلاء 5 كلهم من حقهم أن يفتوا. الخامس طيب يفتي بالمذهب ويفتي بكلامه، وضح الفرق الآن؟ فهؤلاء 5 من حقهم أن يفتوا. وضحت هذه المسألة يا مشايخ؟ أيوة يا شيخ. الثاني والثالث
منتسب زي ابن تيمية منتسب المذهب، لكن هل هو ماخذ بالحنابلة؟ يخرج على الحنفية الشافعي، أحيانا يخرج إلى مذاهب بعيدة حتى كمذهب داود بن حزم، لكنه منتسب لمذهبنا. يحفظ المذهب ويفهمه ولا يعرف الأدلة، زي واحد حفظ الزاد وضبط الزاد وفهم مسائله، ونقول له افتي واقضي، لأنه سيقضي ويفتي بليش؟ بالمذهب. واضح الآن؟ هو لن يخرج إلى شيء آخر، سيفتيك بمذهبه، والمذهب خدم، لكن هو فقط نقل لك المذهب، فلا بأس إن شاء الله. مقصر بالآلة كرم الله يكرمك. ها؟ الذي لا يعرف دليله هذا ما يعرف الدليل، لا ما يعرف الدليل ولا يدري شو الدليل. نقول ايش الدليل؟ قال ما ادري، بس انا اسمع لك، يلا سمع الزاد ويتكلم ويقرا الزاد، ثم يخرج يعرف مسألة ويقول لك المسألة التي تريدها أنت، فهو حافظ المذهب ولا يعرف أدلته، هذا يفتي. هل أفتى بقوله أم بالمذهب؟ طيب ايش المشكلة؟ واضح الآن؟ شكلها ما وضحت معك، ها؟ يبغى لها سمكرة شوية؟ طيب أنت من أي بلد؟ من غانا. طيب ستعرف هذا إن شاء الله، ستتضح لك الصورة. الآن هو هل أفتى من عنده الفتوى من عنده من كلامه، أم أن اعتمد المذهب؟ طيب المذهب مخدوم، خلاص انتهى الموضوع. هؤلاء الخمسة يفتون. انتهينا من شروط المفتي، أنتقل بكم إلى شروط المستفتي. وأنا يظهر لي والله أعلم أن الأولى أن يقول المؤلف آداب المستفتي، لأنه يجب على المستفتي أن يتأدب أمام الشيخ. لكن نشترط على المستفتي لماذا؟ لماذا نشترط على المستفتي؟ وضحت الآن؟ لكن نطلبه أن يتأدب مع العلماء، يتأدب مع أهل الفقه، لأن كثير من الناس يسيء الأدب في حق الشيخ وهو يستفتيه، ويتطاول عليه ويقل أدبه ويأتي بألفاظ بذيئة في حقه، فنقول له تجاوزت الأدب. أنت الآن تستفتي، أنت ما تستعرض، أنت تستفتي تريد شرع الله وتعمل به، تريد شرع الله وتعمل به، تأدب مع العلماء ومع الفقهاء ومع أهل الشان. لكنه اشترط له شرطا قويا، قال ومن شرط المستفتي أن يكون من أهل التقليد. ما هو خلاص احنا ذكرناه في المفتي، أن يكون مجتهد ولا ما هو مجتهد، خلاص انتهينا. وليس للعالم أن يقلد، يعني أنا بحثت مسألة في باب الصلاة فرجح لي قول خالفت به رأي الشيخ ابن عثيمين مثلا، خلاص فتركت مذهبي وعملت برأي الشيخ ابن عثيمين، حرام، ما يجوز، لأني لما رجحت معتقدا أن هذا دين الله، فأكون تركت دين الله لأجل غيره. هذا مشكلة ولا ما مشكلة؟ مشكلة كبيرة. فأنت إذا بحثت فرجحت خذ بترجيحك واعمل به، اعمل به في نفسك، وقد يأتي يوم من الأيام نقول لك تفتي به أيضا. فلذلك قال ليس للعالم أن يقلد. فلو أنك بحثت أبواب الحج مسألة، فلما أتيت إلى الحج لتحج أخذت برأي عالم من العلماء، أقول أثمت. المفروض تأخذ بما ترجح لديك لأنك تعتقده دين الله. انتهينا من الاجتهاد سيأتي إلى تعريف الاجتهاد بعد قليل. لما قال وليس للعالم أن يقلد، طبعا العالم الذي قد بحث. طيب طالب العلم زينا، طالب العلم المسائل التي بحثها لا يقلد، والمسائل التي لم يبحثها يقلد. واضح؟ أحيانا أكون بحثت مسألة فقهية وتعبت في بحثها ودراستها، ولما جاءت الخلاصة والنتيجة ما استطعت أن أرجح، أشكلت علي، أقلد. واضح المسألة؟ لما يأتي العمل أقلد. لماذا؟ لأن أنا ما طلعت بنتيجة. لكن لو أن يوم من الأيام ظهر لي الراجح خلاص ما عاد أقلد. نعم. شيخنا أحيانا المسألة لا تكون ظهور وعدم ظهور، يبحث الإنسان المسألة ويسعى ويجتهد فيها ويصل للنتيجة، لكن لما يرى آراء العلماء يخاف. إيه جميل، هذا يهز له الموضوع، فيبدأ عنده نوع من التوحش. طيب حصلت خلاص يقلد، فإذا اطمأن إلى أحد الأقوال ورجحه خلاص
وجب عليه أن يأخذ بما رجحه، لأنه يعتقد أن هذا هو الدين. طيب، نأتي إلى تعريف التقليد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والتقليد قبول قول القائل ولا تدري وأنت لا تدري من أين قاله. أنا قفزت، ها؟ أنا قفزت. والتقليد قبول قول القائل بلا حجة، صح؟ طيب، في تعريف ثاني: ومنهم من قال التقليد قبول قول القائل وأنت لا تدري من أين قاله. هو تعريفان، ركزوا معي في التعريفين، هذه فيها شيء من الصعوبة. اختلفوا في تعريف التقليد على قولين. التعريف الأول قبول قول القائل من غير حجة. القول الثاني قبول قول القائل من غير دليل. طيب، هي الحجة الدليل والدليل الحجة، ايش الفرق؟ ما سووا شيء. يلا حلوها أنت. النبي صلى الله عليه وسلم قوله ما يحتاج تقول له وين الدليل. جميل، أنت قريت اللي في الكتاب فلخبطك. أنا سألت سؤال في وادي وجوابك في وادي. الآن قبول قول القائل من غير حجة، قبول قول القائل من غير دليل، ايش الفرق؟ فهمتوا سؤالي؟ يلا جاوبوا. طيب، نسمع سعد. يقتنع فيها، والدليل؟ الدليل يقتنع فيها والحجة لا، ما يقتنع فيها. لا، كلها ثنتين يقتنع. الحجة لا يكون أصلا للقول مستند. طيب، من غير حجة، من غير دليل يكون للقول حجة لكن لا يطالبه بها. الحجة يا شيخ الدليل وزيادة، الدليل غير وجه الاستدلال. لا، تفضل يا شيخ. والحجة ملزمة، والحجة ملزمة، كلها ملزمة يا شيخ. خلاص، آخر واحد أنت. لا، ما هي كذا يا مشايخ، اسمعوا معي. قبول قول القائل من غير أن يكون هذا القائل فيه حجة على وجوب قوله. فهمتوا؟ يعني قبول قول القائل من غير حجة، الكلام عائد إلى القائل، العالم المجتهد هذا نقبل كلامه، لكن نقلده متى؟ إذا إيش؟ إذا كان ليس هناك حجة على أنه دليل في نفسه. أما قبول قول القائل من غير دليل، من غير نظر في أدلته. عندي مجتهد وعندي مقلد، خلاص؟ المقلد مسكين عامي ما يعرف شيء، فيجب عليه أن يقلد من؟ المجتهد، يقلده في الحكم. فسأل سؤال فأفتاه هذا بجواب، مثلا قال حكم مثلا طواف الوداع، مثلا طواف الوداع أنا لا أستطيع أن أطوف الوداع، هل علي دم ولا ما علي دم؟ فذكر عليه دم، فهذا قلد هذا، صح ولا لا؟ وقال من ترك طواف الوداع فعليه دم لأنه واجب. نعم. وفي مذهب ثاني قالوا من ترك طواف الوداع فليس عليه دم. طيب، هنا قلد هذا العالم المجتهد، لكنه قلده مع أن هذا العالم المجتهد ليس بحجة في دين الله، ليس معصوم في دين الله، ليس مثل محمد صلى الله عليه وسلم. فهمتوا معي؟ ليس معصوما، ليس دليلا. فنقول قبول قول القائل من غير أن يكون هذا القائل حجة، هذا المجتهد ما هو حجة. لكن لو كان مثلا واحد يرى بأن قول الصحابي حجة، خلاص، واحد يرى أن قول الصحابي إيش؟ حجة، وهو مقلد، فرأى رأي عمر في هذه المسألة، رأى رأي عمر في هذه المسألة فقبل قوله، لكن عمر إيش؟ حجة. أليس قول عمر حجة عند بعضهم؟ عرفتوا؟ إذن ليس في المسألة، انسوا المسألة، في الرجل، فقالوا قبول قول القائل من غير حجة، ليس هناك في القائل حجة. طيب، واحد قلد ابن قدامة، أنا عندي اثنين، عندي عمر بن الخطاب وعندي ابن قدامة،
واحد قلد عمر بن الخطاب ويعتبر قول الصحابي حجة، قال بقول القائل مع حجة، صح؟ اللي هو عمر. واحد قلد ابن قدامة ويرى ابن قدامة أنه ليس حجة، ابن قدامة ليس بحجة، فقبل قوله، قبل قوله مع أن قوله ليس بإيش؟ ليس بحجة. واضح الآن؟ فهذا من غير حجة. نأتي إلى المسألة الثانية. المسألة هي ترك طواف الوداع، ترك الوداع، فقلنا قال عليك دم، فهذا المقلد أخذ بقول المجتهد ولم ينظر في دليله، فقالوا قبول قول القائل من غير النظر في الدليل. عامي. الآن العوام يتصلون على الشيخ، يمكن شفتوا في التلفزيون بعض الاتصالات، يتصل على الشيخ ايش حكم كذا وكذا يا شيخ؟ قال حرام، قال جزاك الله خير، طفى. هل طلب الدليل؟ إذن هذا من غير دليل. واضح؟ ولكن هذا لا، قبل قوله من غير أن ينظر هل هذا القائل حجة ولا ليس بحجة. وهذه أتت عليها مسألة من؟ النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا قال؟ قال آخر صفحة، عندي آخر صفحة، قال قبول قول القائل بلا حجة، يعني ليس في المجتهد، ليس المجتهد حجة، ليس المجتهد حجة، فعلى هذا قبول قول النبي صلى الله عليه وسلم يسمى تقليدا، لا يسمى تقليدا، لا يسمى، أجل خطأ عندي مطبعي، لا يسمى تقليدا. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم إيش؟ حجة. طيب، وعمر على مذهب من قال أن قول الصحابي حجة لا يسمى تقليدا، يسمى إيش؟ اتباع. أحسنت، يسمى اتباع. طيب، ومنهم من قال التقليد قبول قول القائل ولا تدري أنت من أين قاله. شفتوها هذه الآن؟ قبول قول القائل من غير دليل، من غير دليل عند المجتهد، ما قال المجتهد الدليل. فهنا قال ترك الوداع، قال يا شيخ أنا والله ما طفت الوداع، جاتني ظروف، واحد من الوالد مريض ولا الوالدة، على طول مشيت من منى على طول على الديرة، فما طفت الوداع. ايش بيقول الشيخ؟ قال عليك دم، صح؟ ايش دليلك يا شيخ؟ ما قاله، فقبل قوله من غير نظر في دليله. فماذا قال المؤلف؟ قبول قول القائل وأنت لا تدري من أين قاله. خلاص. نعم. فإن قلنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بالقياس فيجوز أن يسمى قبول قوله ماذا؟ تقليد. هذه عندكم موجودة؟ ايش الفرق؟ طيب ليش عندي القياس؟ فإن قلنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بالاجتهاد فيجوز. نعم، إذا قلنا أن النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في بعض المسائل فنقبل ماذا؟ قوله. طيب، خلونا نمشي واحدة واحدة مع قضية اجتهاد النبي صلى الله عليه وسلم، وفيها نقاش ترى بين الأصوليين. النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد، طيب أكيد يجتهد سيصيب الحق، فهل يمكن أن يقع في خطأ؟ فبعضهم قال نعم يقع في خطأ، فشنع الأصوليون عليه، بل بعضهم أخرج من الملة، قال كيف تقول النبي صلى الله عليه وسلم عنده خطأ؟ وشنعوا تشنيع، وخاصة السبكي شنع تشنيع لا بعده. والمذهب الثاني الذين قالوا يجوز أن يقع النبي صلى الله عليه وسلم في الخطأ، ماذا قالوا؟ قالوا وإذا وقع اجتهد النبي صلى الله عليه وسلم فوقع في الخطأ فإن الله عز وجل يصوبه. وضحت المسألة؟ فلذلك لا يعتبر هذا خطأ في الجملة، وإن كان خطأ في الأجزاء. وبناء عليه هل يقع النبي صلى الله عليه وسلم في الخطأ؟ نعم، هذا مذهب أهل السنة. أما الأشاعرة فشنعوا على أهل السنة في هذه المسألة، خاصة السبكي. فعلى كل حال النبي صلى الله عليه وسلم يقبل منه ليش؟ الاجتهاد، ويعتبر، هل يعتبر اتباعه تقليدا؟ هو اتباع. لماذا؟ لأن الشرع ماذا؟ أقره. الأولى بالمؤلف أن يبدأ بالاجتهاد قبل ليش؟ قبل التقليد، بس عكس كمنهجية لا، الصواب أن نبدأ بالمجتهد ثم يتبعه من؟ المقلد، لكنه عكس فبدأ بالمقلد قبل ليش؟ قال المجتهد ولا ضير. فما الاجتهاد؟ هو بذل الوسع في بلوغ العرض
الغرض في بلوغ بذل الوسع في بلوغ الغرض، يعني تبذل قصارى جهدك في المسألة الفقهية حتى تشعر من داخلك أن خلاص هذا حدك. لكن أن تمر عليها على 5 كتب 4 كتب وتحرر المسألة وتكتب فيها وتقول خلاص أنا بذلت جهدي، لا، ما هذا بذل جهد. تبذل جهدك إلى أن تشعر من داخلك خلاص ما في جديد. أنت لما تنظر في الأدلة ومناقشات الأدلة اللي هو الاعتراض والاستدلال والنظر في الأقوال والأدلة والبحث في الدلالات والاعتراض والإيراد، ثم ترجح وتشعر من داخلك ما في جديد، خلاص ما تقدم جديد، ترجع الكتب ما أعطتك جديد، خلاص في هذه الحالة رجح في هذه الحالة وتكتفي بترجيحك. لكن واحد نظر في كتابين 3 4 ورجح، ينفع؟ ما ينفع. هذا قصور في البحث، هذا قصور في البحث. لذلك ماذا قال؟ بذل الوسع، يعني ابذل قصارى جهدك في تحرير المسألة ورجح، سواء كانت المسألة فقهية أو أصولية عقدية أو غيرها. فالمجتهد إن كان كامل الآلة في الاجتهاد، يعني مجتهد عالم وعنده آلة الاجتهاد اللي هي معرفة الفقه، أصول الفقه، اللغة العربية، حسن المعتقد، عارف الناسخ والمنسوخ والمحكم المتشابه إلى آخره. ففي هذه الحالة طبعا الخلاصة فيها أن يعرف الفقه وأصول الفقه، إذا ضبط الفقه وأصول الفقه اعتبره مجتهد. هنا تخرج لنا مسألة اسمها التصويب والتخطئة. اسمها ماذا؟ التصويب والتخطئة. التصويب وإيش؟ والتخطئة، هذه مسألة من أكبر المسائل الأصولية في كتب الأصول، هذه مسألة من أكبرها، وعمل عليها دراسات وألف فيها كتب، ألف فيها رسائل علمية، رسائل ماجستير ودكتوراه. هذه المسألة اللي هي مسألة التصويب والإيش؟ والتخطئة. إيش فكرتها؟ عندنا فروع أصول، الفروع المسائل الفقهية، باب سجود السهو، باب البيوع، بيع مثلا البيوع الربوية، باب النكاح والطلاق والخلع، باب الجنايات والحدود، باب مثلا حد الردة وحد السرقة وحد الزنا، الدعاوى والبينات والقضاء إلى آخره. فتجد أن هذه كلها مسائل فرعية فتسمى ماذا؟ فروع. أما الأصول مثل أصول الدين، وجود الله ورؤية الله في الجنة، علو الله على خلقه، استواء الله على عرشه، صفات الله عز وجل، في أبواب القدر، في بعض أبواب القدر، أبواب أصول الدين، هذه أصول الدين. فيبدأ هنا فيأتي هنا ماذا؟ الاجتهاد. فإن كان يتعلق بمسألة فرعية زي كما ذكرت لكم في باب سجود السهو، مسألة فرعية، فبحثها فاجتهد فأصاب، فكم له أجر؟ أجران، أجر ماذا وأجر ماذا؟ أجر الإصابة وأجر الاجتهاد. وإن أخطأ فله اللي هو أجر إيش؟ الاجتهاد. هل عليه إثم؟ لا. واضح هذه المسألة؟ طيب نقرأ. الاجتهاد في الفروع، فالمجتهد إن كان كامل الآلة في الاجتهاد في الفروع فأصاب فله أجران، وإن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. ثم أتى إلى مسألة أصولية، المسألة الأصولية الكبرى، وهي التصويب والتخطئة في الفروع. اختلف الأصوليون على مذهبين. المذهب الأول قول المخطئة، قول المخطئة، وهو أن الحق واحد وباقي الأقوال خطأ. مسألة اختلف فيها العلماء على 10 أقوال، 9 خطأ و1 صواب، وهو الحق الذي عند الله، واحد منها هو الحق الذي عند الله، وال9 خطأ. وضحت هذه المسألة؟ هذا اسمه قول من؟ المخطئة. وهذا هو مذهب الأئمة الأربعة، المذاهب الأربعة على هذا. أنا عرفت القول المخطئة، وهذا هو الذي ذكر سبق ذكره، قال في الفروع فأصاب فالأجران، واجتهد واخطأ فله أجر واحد، اكتبوها، هذا مذهب المخطئة.
الآن سيتحدث عن مذهب المصوبة. خلاص؟ قال: ومنهم من قال كل مجتهد في الفروع مصيب. نقطة. هذا مذهب من؟ المصوب. إيش فكرته؟ مذهب المسألة مختلف فيها بين العلماء على 10 أقوال، كل الأقوال صواب. كل الأقوال إيش؟ صواب، كلها حق، ما هو واحد حق والباقي باطل. طب هذه مشكلة. أين الله؟ أين قول الله فيها؟ قالوا قول الله تابع لقول المجتهد. مصيبة. ودخلوا في مسألة الشبه ونحوها، آسف، الأشبه ونحوها. إذن هذا القول حقيقة ضعيف جدا، ومع ذلك انتصروا له وحاولوا أن يوجدوا له ما يثبته. ولكن على كل حال النبي صلى الله عليه وسلم قد حكم فقال: اجتهد فأخطأ فلا أجر واحد. النبي صلى الله عليه وسلم حكم عليه بالخطأ. والنبي صلى الله عليه وسلم اجتهد في مع أسرى بدر فآتى العتاب من السماء من عند الله عز وجل. فالصحيح هو قول المخطئة أن الحق واحد وأن الباقي كله ليس بصحيح. وقد تصيب أنت في بحثك العلمي القول الصواب الذي عند الله، وقد تخطئه وتظن أنك على الصواب. حاصل ولا ما حاصل؟ حاصل. ايش عندك يا شيخ؟ ايوه، صوبهم. ايه، لكن قال لبعضهم انتم على السنه. اي نعم. طيب، بقي العقائد، بقي مساله العقائد كعلم الله ورؤيه الله في الجنه وعلو الله عز وجل على خلقه، والمسائل الاصوليه الكبرى، المسائل الاصوليه الكبرى. يقول الإمام الجويني: ولا يجوز كل مجتهد في الأصول الكلامية مصيب. طيب، لو أننا صوبنا قلنا والله أنت بحث مسألة فرجح له مذهب الأشاعرة أو مذهب المعتزلة، تقول أنت على صواب؟ طيب هل هو مأجور؟ واضح الآن؟ هل هو مأجور على فعله؟ قال الإمام الجويني: لا، ما هو مأجور، آثم، لأنه خالف في الأصول العقدية الكبرى. قلنا طيب ليش ما هو مصيب؟ قال: لأن المجوسي سيقول: بحثت ودرست وتأملت فاستنبطت أن الدين المجوسي حق، وأن الدين البوذي والوثني والهندوسي حق. بعد الدراسة بذلت قصارى جهدي فظهر لي أن الدين الهندوسي حق. يؤجر على مذهب من قال أنه مصيب، يؤجر، صح ولا لا؟ لازم يؤجر. قال لحظة، قال: وذلك يؤدي إلى تصويب أهل الضلالة والمجوس والكفار والملحدين. يعني واحد ملحد بذل قصارى جهده في البحث العلمي فوصل إلى عدم وجود الله، قال خلاص أبغى الأجر، ينفع؟ وضحت هذه المسألة؟ هذا كلام من؟ الجويني، وعليه عامة الأصوليين. خرج في الزمن القديم في زمن السلف رجل اسمه عبيد الله بن الحسن العنبري، وآخر هو الجاحظ، ذاك الجاحظ معتزلي، العنبري رجل صالح، وقال: لا، يؤجر أي من اجتهد في الإسلام في النظر في القرآن والسنة في مسألة عقدية وأخطأ فله أجر. فشنعوا عليه تشنيع ما بعده، والكتب الأصول منثور في هذا الكلام، حتى جاء شيخ الإسلام ابن تيمية وقال: لا، كلام العنبري صح، وترماه الحالة مع أبو حنيفة والشافعي. قال كذا في المجلد 13 من مجموع الفتاوى في بداية المجلد، مجلد 13 في مجموع الفتاوى. فقال ماذا؟ قال: الرجل بذل قصارى جهده ونظر في القرآن ونظر في السنة واستنبط فوصل إلى عقيدة المعتزلة، لكنه بذل قصارى جهده وصادق وناصح. تقولون عنه أنا آثم ليه؟ هذا كلام من؟ شيخ الإسلام. وقالوا هذا مذهب أبي حنيفة الشافعي، وهو نعم مذهب أبي حنيفة الشافعي. لكن يظهر لي مسألة لابد أن ننتبه لها. طبعا خلاص هذا المذاهب ذكرتها، مسألة لابد أن ننتبه لها. هل تتصورون في مجتهد بذل قصارى جهده
في إثبات رؤية الله أو في إثبات علو الله أو استوائه على عرشه أن يزيغ عن الحق؟ هل يتصور؟ مع توفر الأدلة وظهورها ووضوحها وقوة دلالاتها لا يمكن. لكن يمكن أن تأتي بعض المسائل ليش الأخرى في العقيدة التي تحتاج إلى دراسة وتأمل. قال ودليل من قال ليس كل مجتهد في الفروع مصيبا قوله صلى الله عليه وسلم اللي هو قول مذهب المخطئة. دليل المخطئة قوله صلى الله عليه وسلم من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. ووجه الدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم خطأ المجتهد تارة وصوبه أخرى. هذا حول المجتهد في الفروع. أما المجتهد في الأصول فقلت لكم لا يتصور من توفرت لديه الأدلة أن يزيغ عن الحق. لكن قد يعيش إنسان في بلاد في أدغال أفريقيا ولا يتوفر له إلا كتاب وكتابين فزلت به، فهذا إن شاء الله أنه مأجور. وهذا الذي أظن شيخ الإسلام قصده. وبهذا نختم هذا الكتاب الجميل القصير الذي سماه الإمام الجويني ورقات، وأرجو أن يكون هذا انطلاقة منكم إلى تأمل أصول الفقه. أصول الفقه من أجمل وألذ العلوم، لكن أحيانا قد يكون في قوة كتبها نوع من الجفاف فتجعل الطالب لا يتمتع بها، لكن يستطيع أن يتمتع بها عندما يعيش مع الجوانب ليش كتب الأصول. الكتب أنا أرى أن الإنسان إذا يعني واحد منكم مبتدئ في أصول الفقه يقرأ في الكتب المعاصرة، يعني الكتب المعاصرة أسهل لأنهم حاولوا أن يسهلوا علم أصول الفقه، مثل كتاب أصول الفقه الذي لا يسهل الفقيه جهله للشيخ عياض السلمي، مثل كتاب الجامع للنملة، مثل بعض الكتب المعاصرة. أنا لي كتاب صغير اسمه تسهيل أصول الفقه وبطبع الطبعة الثانية، حاولت قدر الإمكان يكون سهل ولذيذ وبسيط. ثم ينتقل بعد ذلك إلى كتب الأصول السهلة، مثل نسيت كتاب معالم أصول الفقه عند أهل السنة والجماعة للجيزاني، من أجمل ما قرأت في الكتب المعاصرة. معالم أصول الفقه عند أهل السنة والجماعة الجيزاني، محمد حسين الجيزاني. وهناك بعدها يمكن ينتقل إلى بعض الكتب المتقدمة، يعني مثلا إذا أتقن وضبط هذه الكتب فيقرأ كتاب مثلا شارد الفحول، كتاب سهل وبسيط. كتاب يمكن ينتقل بعد ذلك إلى شروح، عندنا 3 كتب شروح جمع الجوامع وهي سهلة ذكر الكوكب، ثم لا يدخل بعد ذلك في العميق والكتب المهمة بعد ذلك، ويمكن أن يتوسع فيها بإذن الله عز وجل. لكن صراحة لا بد من شيخ، يعني بعد ما تخلص هذا المتن البسيط وتنتقل بعدها إلى المتن الذي بعده لا بد من وجود شيخ. في كتاب من أحسن ما قرأت في الكتب وسهولته عند السلف اللي هو العدة لأبي يعلى، العدة للقاضي أبي يعلى الحنبلي، أبو يعلى الفراء الحنبلي. هذا الكتاب سهل مرة سهل جدا، يمكن الاستفادة من هذا الكتاب، تجعله بعد كتب المعاصرين. أحد له سؤال؟ أحد؟ نعم. شيخ المجتهد قلنا انه لازم يبذل قصارى الوسع عشان ياخذ الاجر، صح؟ إيه. انه ما بذل قصارى جهده واصاب، هل ياخذ اجر الاجتهاد واجر الاصابه ولا ياخذ اجر الاصابه فقط؟ ما يعتبر مجتهد، ما يعتبر، لازم يبذل جهده، إذا ما بذل جهده ما هو مجتهد. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.